أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا سهلة وسريعة وكتير طيبة، وصفة صفوف ولا أروع. مكوناتها بسيطة وما بتحتاج وقت. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: 525 جرام طحين، 300 جرام سكر، 2 كوب مي، 25 جرام حليب بودرة، 15 جرام بيكنج باودر، 25 جرام عقدة صفرة، 100 جرام زبدة، نص كوب زيت نباتي. منضيف المي، الزيت والزبدة بعد ما ندوبها، وهلأ منضيف السكر ومنحرك حتى يدوب السكر معنا. هلأ منضيف الطحين، حليب بودرة، البيكنج باودر، عقدة الصفرة، ومنحرك. بعد ما ينخلطوا معنا كل المكونات ويصيروا جاهزين، منحطهم بقلب قالب مقاس 24 سنتيمتر. مندهن القالب بشوية زبدة أو شوية سمنة أو شوية طحينة ومنرش عليه طحين. منحط الخليط بالقالب وبفرن محمى مسبقا على درجة حرارة 180 درجة. منحط القالب لمدة 3/4 الساعة تقريبا. وألف صحة.